Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors معكم طيبي ايكو. في هذا الفيديو غادي نخدمو la comptabilité générale. غادي نخدمو précisément les travaux de fin d'exercice اللي كاينين ثلاثة les stocks, les amortissements, les provisions. Et في هذا الفيديو غادي تشوفوا معنا les stocks. Alors en premier lieu on définit les stocks. غادي نديرو واحد la définition des stocks. Le stock d'une entreprise correspond à un ensemble de biens destinés à la vente. هو واحد l'ensemble ديال les biens destinés à la vente. يعني بحال دابا الا خدنا l'exemple ديال لا فارين جبناها وعاودنا فيها البيع، يعني هذا راه destiné à la vente dans le cadre de l'activité de l'entreprise و être consommé او لا كنكونسوميوهم باش كنخرجوا واحد البرودوي فيني، يعني كندخلوه في البروسيس دو برودكسيون. بحال لا فارين بالنسبه لي باتيسري، يعني كيصوبوا لو بتي بان، الخبز، اي حاجه عندها علاقه بلا فارين. الوغ غادي نشوفوا هنايا لو تريتمون كونطابل دي ستوك. بالنسبه لو تريتمون كونطابل دي ستوك في هذه الحاله ابري لا فالوريزاسيون دي لي ستوك les opérations de comptabilisation conduisent soit au bilan actif, le stock final de l'exercice. يعني في le bilan كناخدو le stock final ولا le montant du stock final في l'actif كنديرو في l'actif. ou au niveau de CPC la variation du stock de l'exercice. في هذا الكا في هذه الحاله هذه كاينين دو كاتيجوري، soit la variation du stock de matières et fournitures consommables, soit le stock de produits finis, de produits en général, soit finis, soit semi-finis, etc. Alors عندنا l'écriture comptable ديال لي ستوك. بالنسبه l'écriture comptable ديال لي ستوك كنديرو في الاول لا نوسيون دو ستوك انيسيال و لا دوزيام ايتاب كنديرو لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. في الاول في لانولاسيون دو ستوك انيسيال كنديرو في لا دات اللي كيكونوا عاطييننا كنديرو اون ديبيت لا فارياسيون دو ستوك و كنديبيتيوها، يعني لو بوست 61 et on crédite le poste 31, c'est-à-dire le compte, le stock de matières premières, de matières et fournitures consommables, etc. ولكن le montant اللي كندخلو هو le montant de stock initial. داكشي علاش كنديرو l'annulation de stock initial. في le 31/12 في هذاك العام كنقلبوا ليكريتور. هنايا راه جوست كنقلبوا ليكريتور، يعني اللي كان ديبيتي كنرجعوا كريديتي بحال لو كا ديال لا فارياسيون دو ستوك كنرجعوها كريديتي بلو بوست 61. و لو ستوك دو مارشانديز اللي كيكون عندنا ولا دو ماتيغ بروميير اكسيتيرا كيكون في لو كريدي كنرجعوه لو ديبي. مي لو مونطون كناخذوا لو مونطون دو ستوك فينال ماشي ستوك انيسيال، يعني الا درنا لانولاسيون كندخلوا لو مونطون دو ستوك انيسيال، لا كونستاتاسيون لو مونطون دو ستوك فينال. اي كنقلبوا لي كونط. الا في الاول كنديروا لانولاسيون كنديروا لا فارياسيون دو ستوك 2 و كنقلبوهم في لا كونستاتاسيون كنديروا ستوك 2 في لو ديبي و فارياسيون دو ستوك في لو كريدي. فوالا واحد لابليكاسيون. اسيو انكم ديروا بوز وشوفوا لابليكاسيون، عاد شوفوا لا كوريكسيون، اسيو انكم تخدموها. لونتربريز اكس ا ان ستوك دو ماتيغ بروميير ايفالوي ا 100,000 درهم، 100,000 درهم في هذاك لا دات اللي هو 1/1/2004. وفي لو 31/12/2004 لا فالور اون ستوك دو ماتيغ بروميير اي دو 60,000 درهم، يعني 60,000 درهم. هنا كاين الفرق، خصني ديما نقرا اش من تيب دو ستوك، و ستوك دو ماتيغ فورنيتور، ستوك تا باش نعرف لو كونط ديريكتومون. هنا لو ستوك دو ماتيغ بروميير، يعني الا مشينا لا سوليسيون شنو كنلقاو في لو 1 ان اللي هنا نورمالمون هي 2004 كنديروا لا فارياسيون دو ستوك دو ماتيغ بروميير بلو كونط 61/24 و كنكريديتي لا ماتيغ بروميير. هنا كنديروا لانولاسيون في الاول، ديما كندير لانولاسيون بلو كونط ديال ماتيغ بروميير 31/21 و كندخلوا لو مونطون ديال ستوك انيسيال اللي هي 100,000 درهم. في لو 31/12 كنديروا الاكس، يعني كنقلبوا ليكريتور، يعني ماتيغ بروميير اللي كانت عندنا في الكريدي ولات في الديبي، ولا فارياسيون دو ستوك دو ماتيغ بروميير اللي كانت عندنا في الديبي ولات في الكريدي، ولكن كنسميها هنايا كونستاتاسيون دو ستوك فينال، يعني كندخلوا لو مونطون ديال لو ستوك فينال اللي هو 60,000 درهم ماشي 100,000 درهم. 100,000 درهم حنا انوليناها وكونستاتينا شحال عندنا دابا في ستوك، يعني في واحد لا دات التالي ديال لا دات دانفونتير لو 31/12 لقينا بان عندنا 60,000 درهم. الوغ غادي نشوفوا لانفلونس ديالها على لو غران ليفر. هنا كنشوفوا في لو غران ليفر كنديروا لي كونط شيماتيك وكنبداو بلو كونط الاولاني. ديما كنديروا لا كلاس 1، كنبداو بالكلاس لا كلاس 1 وكنشوفوا لي كونط اللي فيها لا كلاس 2 لا كلاس 3. ولكن هنا عندنا غير عندنا غير جوج اللي هو عندنا
31 21 ماتيغ بروميي، وعندنا 61 24 فاريسيون دو ستوك دو ماتيغ بروميي. يعني هنا غادي نسبقوا بالاولاني ماتيغ بروميي، يعني كان عندنا بزاف كنسبقوا بلا كلاس 1 بلا كلاس الاولى اللي سابقه. هنا راه عندنا لا كلاس 6 ولا كلاس 3، غادي نسبقوا بلا كلاس 3. هنا شنو كان عندنا نورمالمون في ليكريتور اللي داز كنا شدينا ماتيغ بروميي وكريديتناها، ها هي الاولى 100,000 درهم في كريدي، ولكن ديك 100,000 درهم اللي في الديبي راه فريمون دخلناها، لحقاش راه هنا درنا اشا دو ماتيغ بروميي ودرنا ماتيغ بروميي. هذه ليكريتور اللي كانت عندنا في الاول لحقاش كنديبيتيوها. يعني هنا عندنا 100,000، وهنا في لو ستوك فينا شنو ولا عندنا 60,000 درهم، يعني ديبيتيناها. الوغ هنا يكون هنا واحد صوت ديبيتور ديال 60,000 درهم في لو كا ديال ماتيغ بروميي. لا فاريسيون دو ستوك دو ماتيغ بروميي عندنا 100,000 درهم اللي هي اللي في الاولى اللي انوليناها، يعني اللي درنا لانولاسيون ديال لو ستوك انيسيال اللي هي 100,000 درهم، و 60,000 درهم هي لو ستوك فينال. يعني غادي نشوفوا لا فارياسيون بيناتهم، يعني لو ستوك انيسيال اللي هو 100,000 درهم موان 60,000 درهم تعطينا هي 40,000 درهم. هنا عندنا سولد ديبيتور في هذه الحاله. هنا شنو كنشوفوا من بعد؟ كنقولوا remarque la variation de stock de marchandises soit de matières premières soit de matières et fournitures. الا كان عندنا سولد ديبيتور، هالحاله اللي كيكون عندنا الا كان عندنا سولد ديبيتور، هنا راه حنا طايحين في سولد ديبيتور شنو في لا فارياسيون، يعني ما كنشوفش لا ماتيغ بروميير، كنشوف لا فارياسيون. عندنا سولد ديبيتور ديال 40,000 درهم، يعني ديميسيون دي ستوك اوغمونطاسيون دي شارج، يعني تزادوا لينا لي شارج هنايا في هذه الحاله، يعني تزادوا لي زاشا ديالنا. سولد كريديتور الا كان عندنا سولد كريديتور، نفترضوا ان لا فارياسيون دو ستوك دو ماتيغ بروميير 61 24، كان عندنا سولد كريديتور ديال 40,000. شنو كنقولوا؟ لوغمونطاسيون دي ستوك لا ديميسيون دي شارج، يعني ما شريناش ما درناش دي زاشا ديال الماتيغ بروميير بزاف في هذيك لا بيريود هذيك كامله، في هذاك العام، في هذاك العام كامل، في هذاك ليكزارسيس. الوغ كتكون عندنا ديميسيون دي شارج. هذه شفنا الحاله ديال لانفلونس سور لانفلونس ديال لو ستوك على لو غران ليفر. هنا في هذه الحاله غادي نشوفوا دابا في هذا لو ديابو هذا نشوفوا لونغيسترمون دو لا فارياسيون دي ستوك اون سي بي سي. احنا قلنا قبيله كاينين دو كاتيجوري، ولكن نشوفوا اللي غادي نشوفوا اللي في السي بي سي. اللي في السي بي سي كاينين دو، نشوفوا الاولاني عنده علاقه بلا فارياسيون دو ستوك دو ماتيغ دو مارشانديز ولا دو ماتيغ بروميير ولا فورنيتور consommables, mais se limite à constater directement les achats revendus des marchandises et les achats consommés de matières premières et de fournitures post 611 و 612. ملي كنمشيو للسي بي سي كنلقاو في الاول اشا ريفوندي دو مارشانديز، كيقول لك دخلنا لو مونطون ديال اشا ريفوندي دو مارشانديز. في هذا لاشا ريفوندي دو مارشانديز ما كنديروش اشا دو مارشانديز وكنحسبوا لو مونطون ديالها اللي عندنا، مي كنديروا اشا ريفوندي دو مارشانديز اللي كتساوي هي اشا دو مارشانديز بلس لا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز. يعني كنمشي ديال المارشانديز ماشي ديال حاجه اخرى. وإلا كانت عندنا اشا ماتيير اي فورنيتور سوا ماتيير بروميير اي فورنيتور، كنديروا اشا دو ماتيير اي فورنيتور بلس لا فارياسيون دو ستوك ديال ماتيير اي فورنيتور. في هذه الحاله باغ اكزومبل الا خدينا لا فارياسيون دو ستوك، بعض المرات كيقول لك حسبنا بزاف ديال لي فارياسيون دو ستوك، ولكن كيعطيك ستوك انيسيال ديال مارشانديز، ستوك انيسيال ديال برودوي فيني، ستوك فينال ديال مارشانديز ولا ماتيير بروميير، ستوك فينال ديال شي حاجه اخرى. ولكن ديما كناخذ لي زاليمون اللي عندهم علاقه، بحال دابا لقيت لو ستوك انيسيال ديال مارشانديز ولقيت عاوتاني لو ستوك فينال ديال المارشانديز، هادو هما اللي كنجمعهم بجوج، يعني كندير لا فارياسيون ديالهم، كندير ستوك انيسيال موان ستوك فينال. في هذه الحاله الا كان عندنا لوغمونطاسيون، الا كان عندنا مثلا في هذه الحاله عندنا لو ستوك انيسيال يعني سين بوزيتيف، سيتادير راه لو ستوك انيسيال كبر من لو ستوك فينال. في هذه الحاله شنو كنقول؟ لوغمونطاسيون دي زاشا، يعني عندنا لو سولد ديبيتور. الا كان عندنا ستوك فينال ستوك انيسيال موان ستوك فينال كيقل اصغر من الصفر، الوغ ستوك انيسيال صغر من ستوك فينال، شنو كنقولوا؟ ديمينيسيون دي زاشا، يعني سولد كريديتور. هذه باينه اصلا من غادي نديروها في لو غران ليفر في لي كونتيماتيك كتبان لنا ديريكتومون. الوغ هنا غادي ندوزو دوزيام كاتيجوري اللي هضرنا عليه، اللي هو كاتيجوري ديال ستوك دو برودوي، يعني برودوي سواء كنكون برودوي اون كور اللي هو 313 314 برودوي انترميديير اي برودوي ريزيدويال، او لا برودوي فيني اللي هو 315. يعني غادي نشوفوا الكونط ديالو بوحديتو في البلان كونطابل. هادو كنعطيو حنايا غير دي ريبريك باش كنمشيوهم نيشان. وهنا شنو عندنا في هذه الحاله؟ يعني سواء كندي في الاول كنكريديتي هذا الشيء اللي هضرنا عليه، يعني برودوي اون كور و برودوي انترميديير اي برودوي ريزيدويال برودوي فيني،
يعني الا كنا في لانيلاسيون كنكريديتي واحد فيهم وكنديبيتي لا فاريسيون دو ستوك دو برودوي، يعني هادو بثلاثه الا كان عندنا واحد فيهم كنديروا لا فاريسيون دو ستوك دو برودوي ديالو اللي كيعني يعني تابع لهذا، يعني كنديروا غير واحد ما كنديروش بزاف. و ميم شوز يعني ميم اكريتور كونطابل سوف لي كونط سون شونجي، يعني لي كونط اللي كيتبدلوا راه ميم اكريتور كونطابل، راه كنديروا لا فاريسيون دو ستوك اللي هي 7 13 اكسيتيرا شنو عندنا تما على حسب لو كونط، وكنديبيتي لو ستوك 2 31 كتبقى هي، وكندخلوا لو مونطون ديال لو ستوك انيسيال يعني في لانيلاسيون هادي، وفي لا كونستاتاسيون كنقلبوهم وكندخلوا لو مونطون دو ستوك فينال ميم شوز، يعني غير لي كونط اللي كيتبدلوا لي نيميرو دو كونط او لي كونط. الوغ هنا عندنا واحد لابليكاسيون ايسايي ديما ملي تكون عندنا ابليكاسيون كنديرو بوز وكنشوفوا لابليكاسيون، كنسايي نشوف داكشي اللي شفت قبل كنرجع له وعاد كنشوف لا ريبونس ملي كنسال. هنا عندنا لونتربريز ايغريك افي او في هاد لابليكاسيون هادي ايسايي في شاك ابليكاسيون كنديرو بوز وكنرجعوا كنعاودوا بحال كنقرا ان كور كنشوف داكشي اللي شفنا وكنرجع كنجاوب عليها باش كنخدم كندير واحد لا براتيك، يعني كنجرب ماشي كنجيو كنقري كنشوف لي سوليوشن. الوغ عندنا في هاد لابليكاسيون لونتربريز ايغريك افي في لو 1 2006 اون ستوك دو برودوي فيني، انا هنا محدد لو برودوي فيني ديال 200,000 درهم، وفي لو 31 12 2006 لو ستوك دو برودوي فيني اي فالوريزي ا 150,000 درهم، يعني 150 درهم في هذيك لا دات ديال 31 12 2006. هنا كنحدد لو مونطون الاول هو داك هو لو ستوك انيسيال اللي هو في لا دات الاولى، و لو مونطون الثاني هو لو ستوك فينال. غادي نديرو دابا باسي لي زيكريتور نيسيسير وغادي نشوفوا هادشي غادي نديرو جورنال وابخي غادي نديرو لو غران ليفر. بالنسبه لو جورنال باين يعني في لو 1 2006 كيكون عندنا لا فاريسيون دو ستوك دو برودوي فيني اللي هو 71 321 200,000 هذاك هو لو ستوك انيسيال، و لو برودوي فيني كنكريديتيه بلو كونط 31 50 بنفس المونطون اللي هو 200,000 درهم. اي في لا كونستاتاسيون كنقلبهم ولكن بلو مونطون ديال لو ستوك فينال اللي هو ديال 31 12 2006. الوغ انا كنديرو نفس لي كونط غير كنقلبهم كنديرو لا كونستاتاسيون اي لو مونطون كيكون ديال لو ستوك فينال ماشي لو ستوك انيسيال، يعني في الاول في لانيلاسيون كنديرو لو ستوك انيسيال والثاني كنديرو لو ستوك فينال. وهنا غادي نشوفوا او نيفو دو غران ليفر ميم شوز كنديرو دو كونط شيماتيك اللي كنديرو فيه لو برودوي فيني 31 51 و لو كونط دو فاريسيون دو ستوك دو برودوي فيني اللي هو 71 321. هنا قلنا في الاول عندنا 200,000 درهم في الديبي و 200,000 في الكريدي 150,000 في الديبي، الوغ غنصور الديبيتور ديال 150,000 درهم. باغ كونطخ في لا فاريسيون دو ستوك دو برودوي فيني راه ميم اكريتور بحال الاولى، غير هنا دي تبدل لنا في لا فاريسيون دو ستوك. هنا جنا عندنا 200,000 درهم 150,000 درهم عندنا صوب الديبيتور نفس الحاله اللي قبيله، غير هنا قبيله كنا كنهضروا على لي زاشا دابا نهضروا على لي برودوي. كيكون عندنا سولد الا كان عندنا سولد ديبيتور اللي هو في الحاله اللي عندنا دابا كنقولوا ديمينيسيون دي ستوك، راه فريمون ولات ديمينيسيون. كان عندنا ستوك انيسيال فيه 200 وستوك فينال ولات فيه غير 150,000 ماشي 200,000. ديمينيسيون دي برودوي سي نورمال لحقاش هنايا راه كان عندنا ستوك انيسيال فيه 200 و 100 و باغ كونطخ ستوك فينال فيه 150، يعني راه هبطات. الا كان عندنا سولد كريديتور العكس كنقولوا لوغمونطاسيون دي ستوك لحقاش راه كيتزاد، وكنقولوا اوغمونطاسيون دي برودوي يعني دخلت لي برودوي بزاف برودوي فيني فابريكيتهم الوغ طلعت لنا لو مونطون ديال لو ستوك. Et merci pour votre temps de voir la vidéo. Il a كانت شي كيسيون او لا دي رومارك او لا بغيتو دي زيكزيرسيس خليو لي كومونتير باش انا نصيفط لكم، وخليو لي في الكومونتير جيميل ديالكم وانا نصيفط لكم دي زيكزيرسيس اي ابري نصيفط لكم لي كوريجي. اي ميرسي.